السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع البرتقالة. مربع البرتقالة نقدر نعمل منه مفرش للسفرة أو نعمل منه بطانية للبيبي أو مفرش للسرير مكون من مربعات الفواكه. وهشرح معاكم إن شاء الله أكتر من شكل المربعات الفواكه، إن شاء الله تنول إعجابكم. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هستخدم اللون الأورنج للون البرتقالة، وهستخدم اللون الجراي اللي هو الرمادي الفاتح لبقية طبعا تكوين المربع. تقدروا تشكلوا اللون الجراي طبعا بأي لون انتوا حابينه، أبيض أصفر أحمر، أي لون انتوا حابينه. لكن اللون البرتقالي هو ثابت معانا، مش هينفع نغيره لأن احنا هدفنا النهاردة أو بنشرح مع بعض مربع البرتقالة، يعني لازم ناخد شكل البرتقالة. هو طبعا انا لسه كنت بقول من شويه بردك لون الاحمر، لا يا بنات الاحمر مع الاورنج مش هيمشي. انا اقصد بس بكلامي او بتعبيري ان طبعا مجازا ان احنا نقدر نستبدل اللون الرمادي باي لون تاني بس يكون فاتح، ينفع يكون قاعده للمفرش. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هجيب الخيط اللي باللون الاورنج وابتدي اكون دائره سحريه على ايديا. بسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام. مش هجيب الخيط جنب بعضه، لا هجيبه عكس بعض بشكل حرف الإكس زي ما احنا شايفين وارجع تاني للخلف. هلف ايدي واحدة واحدة. اتكون عندي حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الأولى وبسحب التانية، بكون فوق التانية واسحبها من تحت الأولى زي ما احنا شايفين. هلف ايدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه يا بنات. طرف الخيط الغير متصل بالشله بحافظ عليه لكن ما برفعوش على ايديا وما بشتغلش بيه، لكن هو في النهايه بيقفل لي الدائره السحريه. طرف الخيط المرتبط بقى بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. عشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول هي خلاص عملته ان هي قفلت لنا الدائره السحريه. الدور الثاني ان بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. طيب غرزتنا الاولى هي غرزه العمود بلفه. لو بشتغل بغرزه الحشو كنت هكتفي بالغرزه السلسله اللي ارتفعناها دي وهتكون هي غرزه الحشو، ارتفاع غرزه الحشو. لكن احنا عشان بنشتغل بغرزه العمود بلفه فهكمل سلسلتين كمان عشان نكمل الثلاث سلاسل، 1 2. يعني بكمل بس العدد المكمل للارتفاع اللي انا ارتفعته. كده هعتبر الثلاث سلاسل دول بما فيهم طبعا سلسلة تقفيل الدائرة السحرية هعتبرهم عمود بلفة. هدخل بقى داخل الدائرة السحرية واكون كمان 11 عمود بلفة بحيث يكون السطر الاول عندي دائرة مكونة من 12 عمود بلفة. لو حاسين ان الدائرة واسعة شوية ومش بنعرف نشتغل فيها بشد خيط البداية كده شوية، بضيق سنتر او مركز الدائرة لغاية المقاس اللي انا حباه. طيب ندخل بقى دلوقتي نشتغل عمود بلفه. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده لانه عمود بلفه اصبح معايا حلقتين. هنزل من تحت الدائره بالشكل ده داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات. بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. كده بكون خلصت العمود رقم 2 3 4 5 6 وهكمل ال 12 وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بقى معانا 12 عمود. نبتدي نعدهم مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. خلاص كده الدائرة السحرية بشد خيط البداية بقفل منتصف او مركز الدائرة. في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل نعد كويس. دي 1 2 3 اهي، بدخل فيها وبخلي معايا كمان خيط البداية على الإبرة والف الخيط واسحب من الحلقات دي عندي على الإبرة ومن الحلقة الموجودة كمان على الإبرة زي ما احنا شايفين. فوق كل فراغ السطر اللي جاي بيكون فيه تزايد كأني بشتغل دائرة، يعني هي نفس طريقة القاعدة التزايد في الدائرة. هشتغل فوق كل غرزة مرتين، يعني بعمل تزايد فوق كل الغرز. بشتغل فوق كل عمود 2 عمود بلفة. هرتفع في نفس الفراغ اللي انا فيه 1 2 3 وبعتبره اول عمود، وفي نفس الفراغ هو تاني بشتغل كمان عمود بلفة. يبقى كده اشتغلت 2 عمود فوق اول فراغ. هروح للفراغ رقم 2 بيكون جاي مايل شوية طبعا لان اللي بعد ما بقفل بالمنزلقة بتكون الحلقة مسحوبة شوية معايا. ناخد بالنا. اشتغل عمود
وتاني في نفس الفراغ هو كمان عمود بلفة، وبكمل على مدار الراوند او الدايره كلها معايا. فوق كل غرزه بشتغل مرتين لغايه ما بوصل لنهايه السطر. السطر الاول كان معايا 12 غرزه، السطر التاني بيكون معايا 24 غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بعد ما اشتغلت على كل عمود 2 عمود بلفه. باجي بقى هنا بعد 1 2 3 في اول غرزه في تالت سلسله ارتفاع بدخل وبقفل بغرزه منزلقه. لسه طبعا خيط البدايه مخلصش، بخليه معايا بردك وبشتغل عليه بحيث انه يختفي معايا خالص. السطر اللي جاي لسه بردك بطريقه التزايد في الدائره، برتفع وبستمر في التزايد. التزايد السطر اللي جاي بيكون عندي عمود 2 عمود عمود 2 عمود، يعني اول غرزه ما بعملش فيها تزايد، تاني غرزه بشتغل فوقيها مرتين كده 1 2 3. وده اول عمود عندي فمش هشتغل فوقيه تاني، هلف الخيط بقى على الابره بسيب دوت مش هشتغل فيه. ورقم 2 بدخل اشتغل فوقيه 2 عمود بلف. 1 2 في نفس الفراغ. تاني برجع اكرر العمود اللي جاي عمود 1، العمود اللي بعده انا طبعا بسيب ده وبروح للي بعده بقى اشتغل 2 عمود بلفه، وبكرر دوت لغايه نهايه السطر. كمان مره في نفس الفراغ كمان عمود، ارجع كمان اللي جاي عمود 1 واللي بعده 2 عمود بلفه كده 1 2، وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة حشو، لان طبعا عدد الغرز اللي ببتدي بيه الدائرة بطريقة قاعدة التزايد في الدائرة هو نفس العدد اللي بيزيد معايا فوق كل سطر. هكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده في تالت سلسلة ارتفاع. ده كده 1 2 3 بنقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي كله بغرزة الحشو بس لسه مستمرين في التزايد. الغرزة الأولى بعمل فوقيها حشو واحدة، الغرزة التانية حشو واحدة، الغرزة رقم 3 هي اللي بشغل فوقيها مرتين، يبقى حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد لغاية نهاية السطر. برتفع سلسلة وفي نفس الفراغ الأول بشغل غرزة حشو، الفراغ التاني بشغل غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منه، يبقى كده حشو حشو. الفراغ رقم 3 هشغل فوقيه 2 حشو، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2. هرجع تاني أكرر اللي جاية حشو واحدة، اللي بعدها حشو واحدة اللي هي رقم 2، رقم 3 بشغل فيها 2 حشو، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي اخر غرزة عندي هشتغل فيها تزايد بشغل غرزة حشو، والتانية بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين. هسيب بقى اللون الاورنج ابتدي اجيب اللون الجري او لون القاعدة طبعا اللي هتختاروه للوحدة او المفرش. بعمل حلقة على الهواء بدخل اقفلها عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة كده، بكون خلصت الغرزة الاخيرة واضفت اللون الجديد. هروح فوق اول غرزة اشتغلتها بدخل تحت حرف الفي واخلي معايا طرفين الخيط طبعا اللي احنا مش هنشتغل بيهم تاني، وبسحب الحلقة بغرزة منزلقة من كل الحلقات الموجودة عندي على الابرة. دلوقتي هبتدي اشتغل سلسلة، الاربع فراغات الاولى هشتغل فوقيهم 4 غرزة حشو كده، 1 واللي بعدها 1 حشو كده، 2 3 4. الثلاث غرز اللي جايين هيكونوا غرز نصف عمود. بشتغل النصف عمود ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بقى معايا كده حلقتين، هدخل الفراغ اللي هشتغل فيه اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم الثلاثه، 1 2 3 كده. دي 1 نصف عمود واللي بعدها 1 نصف عمود، ورقم 3 1 نصف عمود. الخيط الاورنج انا بفضل شغاله عليه لغايه نهايه السطر، وبعد كده ببتدي اقص. الفراغ اللي جاي واللي بعده هشتغل على كل واحد فيهم 2 عمود بلفه بس ما بينهم سلسلتين. هلف الخيط على الابره، معايا حلقه وهلف الخيط على الابره، هدخل فراغي اهو، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كمان مره في نفس الفراغ هو عمود بلفه كمان،
سلسلتين، واحد اتنين، والفراغ بقى اللي بعده 2 عمود بردك، واحد، تاني مرة في نفس الفراغ 2. انا ابتديت السطر بتاعي ب4 حشو، 1 2 3 4، 3 نصف عمود، الفراغ اللي بعده اشتغلت فيه 2 عمود بلفة سلسلتين، واللي بعده 2 عمود بلفة. برجع تاني بكرر 3 نصف عمود و4 حشو كده، واحد، واللي بعدها 2 نصف عمود هاف دبل كروشيه، 1 هاف دبل كروشيه، يبقى 3، 1 2 3، 4 غرزة حشو، 4 سنجل كروشيه، يبقى كده 1 2 3 4. تاني برجع اكرر. بصوا يا بنات، خلاص الشكل معايا بقت البرتقالة في الداخل، وهنبتدي بقى الشكل معايا يكون شكل المربع. 3 نصف عمود، 1 2 3، الفراغ اللي جاي 2 عمود بلفة في فراغ 1 1 2 2 دبل كروشيه، سلسلتين، 1 2، الفراغ اللي بعده كمان 2 عمود بلفة، 2 دبل كروشيه، كده 1 2. هرجع تاني اكرر بقى نفس اللي انا عملته، 3 نصف عمود، 4 عمود 4 غرزة حشو، وارجع 2 عمود سلسلتين، 2 عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص البرتقالة داخل المربع، وكده كونا المربع زي ما احنا شايفين بعدد الغرز المظبوط. في المرحلة دي ببتدي اقص الخيط الاورنج فوق اول غرزة حشو اشتغلتها، هقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين اهو قد ايه جميل. ولسه طبعا لما نشرح مع بعض اكتر من شكل للفاكهة، سواء التفاح او الليمونة او الخوخ او حاجات كتير طبعا ان شاء الله هنشرحها مع بعض باذن الله ان حيانا ربنا، هتكونوا بتكونوا مفرش تحفة جدا للسفرة او للمطبخ او لبطانية بيبي، هتكون في منتهى الجمال والروعة. السطر اللي جاي كله بيكون كله بغرزة النصف عمود عفوا، برتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده هشغل نصف عمود، والسلسلة دي مجرد بس ايه سنادة تسند العمود الاول، او برتفع سلسلتين وبعتبرهم ايه العمود الاول، النصف عمود الاول ليه. فوق كل غرزة بشغل غرزة نصف عمود لغاية ما بوصل للسلسلتين الزاوية، داخل سلسلتين الزاوية بكون زاوية جديدة مكونة من 2 نصف عمود، 2 سلسلة، 2 نصف عمود. والسطر اللي جاي كله بيكون كله بغرز الحشو. طريقة تشبيك الوحدة اما بالخيط والابرة او باستخدام غرزة المنزلقة، بحيث يكون طبعا الشكل معانا متساوي ومفيهوش اي بروز. بشتغل على كل الغرز اللي بتقابلني في السطر كله غرزة نصف عمود، اما السلسلتين بشتغل فيهم 1 2 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 2 نصف عمود، 1 2، وبكمل بقى السطر كله بغرز النصف عمود زي ما احنا اشتغلنا مع بعض، وبس فوق السلسلتين بكون 2 نصف عمود، 2 سلسلة، 2 نصف عمود. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو السطر الاخير في وحدتنا النهارده، وبيكون كله بغرزة الحشو. بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، واحنا دلوقتي هنشتغل بغرزة الحشو. وارتفاع غرزة الحشو بيكون سلسلة واحدة بس. بدخل اشغل غرزة حشو، بدخل اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين. بشغل غرزة فوق كل غرزة، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة نصف عمود بتقابلني لغاية ما بوصل للسلسلتين. في السلسلتين بشتغل 2 حشو سلسلة، 2 حشو تاني، وبكمل السطر كله بنفس الطريقة، غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلنا، وبكرر فوق السلسلتين حشو حشو، سلسلة واحدة بس، ارجع تاني حشو حشو، وبكرر بقى فوق كل الغرز اللي بتقابلني غرزة حشو واحدة لغاية طبعا ما بخلص المربع كله لغاية النهاية. فوق السلسلتين بشتغل 2 حشو سلسلة، 2 حشو زي ما احنا شايفين. في نهاية السطر فوق اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة. مش هطول عليكم، بكمل السطر بنفس الطريقة.
دي كانت وحدتي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في اشكال كتيره من اشكال الفاكهه او مربعات كتير من مربعات الفاكهه والخضروات ان شاء الله. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.